اي، زعلانة؟ ليش؟ قالت لك سوي لي فطور وما سويت، اي، وضربتها بالخاشوقه دواء. اي، ما شكيت راسه. نسوان اخر وقت يردن الزلم يسوون فطور. هنا شنو واجب ابوي؟ ولك تعلم من اخوك، تعلم من اخوك ابو صقر. اجي للبيت القى الفطور جاهز، الاكل جاهز، الشرابيت، اخر شي شني؟ حتى اي هو حتى المي يجيبوا لي اغسل بيدي. اي، يصير خليك زين، لا تصير فاهي فاهي. لك بس تصير فاهي تنوكل. اي، عافية دوه. اي، ماكو، تجين تخدميني، الاكل اجي القاه جاهز. شو اسمه يقله ما عاجبك ظل يم اهلك. زعلت الكلاب السود.